النهاردة هاخدكم كده رحلة سريعة هنبدأها من محافظة كفر الشيخ سنة 1879 لما فلاحة مصرية بسيطة غير متعلمة اسمها مبروكة اتجوزت واحد اسمه إبراهيم عطا. جوازة سريعة كده ما دامتش كتير وطلقها إبراهيم وهي حامل. عارفة بتقول أنا مالي بكل ده، استنى بس. مبروكة سابت البلد وخدت بعضها هي وأمها وأخوها ونزلوا على اسكندرية، وفي 1880 خلفت ابنها الوحيد وسمته علي، واشتغلت عشان تربي ابنها وتعلمه. لحد هنا عادي، في ستات كتير بتعمل ده، لحد ما علي أخد الابتدائية بتفوق من مدرسة رأس التين. أبوه إبراهيم عرف لم الرجالة وهينزل على اسكندرية ياخد الواد ده، خد الابتدائية يعني وظيفة مضمونة ومهية. تسكت مبروكة؟ لا، رغم جهلها عندها طموح تخلي ابنها يبقى أحسن وأفضل من أي حد. هربته من سطوح البيت وادته كل الفلوس اللي معاها وبعتته لعيلة الصمالوطي في مصر اللي كانت بتخدم عندهم، وقالت له تدخل المدرسة وتكمل تعليمك يا علي وهبعت لك فلوس. علي راح محطة القطر وسافر على مصر ودخل المدرسة الخديوية في درب الجماميز، وكان متفوق كالعادة ونجح ودخل مدرسة الطب سنة 1896. وقتها كانت 4 سنين، وسنة ما دخلها لغوا المصاريف على حظه، وكان بياخد منحة تفوق 3 جنيه كان بيبعتها لوالدته، وهو كان بيعيش على الفلوس اللي بيجمعها من قراءته للقرآن على المقابر يوم الجمعة. يا زين ما ربيت يا مبروكة. سنة 1901 اتخرج من مدرسة الطب الأول كالعادة بامتياز، وأخد رخصة العمل كطبيب وتسجل وكان رقم 64. وهنا نبدأ النص التاني لحكاية الباشا. باشا؟ أيوة، علي باشا إبراهيم عطلة ابن مبروكة خفاجي، الست اللي وقفت قدام الكل عشان تهدينا الراجل اللي هيغير الطب في مصر. إزاي؟ ما أنا هقولك أهو. اشتغل في وزارة الصحة وكان دكتور نبغة، اكتشف سر وباء مرض الكوليرا الآسيوية اللي كانت منتشرة في محافظة أسيوط، لدرجة انهم اطلقوا عليه علي إبراهيم الأسيوطي. ولما حصلت الحرب العالمية الأولى كانت فرصة له كبيرة جدا، لأن وقتها انجلترا استدعت كل الأطباء من مصر، فحصل عجز في القاهرة، فرجع الدكتور علي للقاهرة، ووقتها أجرى أشهر عملياته للسلطان حسين كامل بعد فشل كل الأطباء الأجانب، وكافئ السلطان بمبلغ 1000 جنيه ذهب، وأنعم عليه بلقب جراح استشاري الحضرة العالية السلطانية. ومن هنا جت نقطة التحول. حلم الدكتور علي بتوسيع القصر العيني، والأرض اللي كانت جنب القصر العيني كانت ملك للملك فؤاد وكان هيعملها قصر. في يوم تعب الملك فؤاد واستدعوا مين؟ الدكتور علي، وبعد ما أتم شفاء الملك طلب منه التبرع بالأرض لبناء المستشفى. وافق الملك بشرط أنه يفتتح المستشفى بعد الانتهاء. بعدها بدأ يفكر علي باشا في التكاليف. على حظه يمرض رئيس الوزراء إسماعيل باشا صدقي، يطلبوا علي باشا ويعالجه، فيطلب فلوس لبناء المستشفى. مش بهزر والله، ده اللي حصل، فياخد 1,000,000 جنيه، وفعلا يتم المشروع وتبقى أحسن مستشفى في العالم وقتها بأحدث أجهزة وبتقدم العلاج مجانا. وتوالت نجاحات علي باشا وبقى أول عميد لكلية طب القصر العيني سنة 1929، وفتح الباب للبنات المصريات لدراسة الطب، وأسس نقابة الأطباء وكان هو أول نقيب لأطباء مصر. كل ده بسبب ست لا اتعلمت ولا اكتفت بتعليم ابنها الابتدائية، ست أمنت بابنها وشجعته وطمحت إنه يكون حاجة كبيرة. أهدتنا راجل بيجي زيه كل كام سنة مرة. وتوفى علي باشا إبراهيم في أبريل سنة 1947 ابن الفلاحة المصرية المكافحة مبروكة خفاجي.